واحد عمر 16 سنة، 17 سنة، يلبس قياسات محيرة، قياسات بناتي. وفر بيه 7 ألوان، هيج كيلو. متابعينا الكرام، costume بناتي، القياسات المحيرة، يلبس من عمر 12 سنة لحد عمر 18 سنة. طبعا جاب بنطلون، أسعار تنزيلات يم الفانوس، سعر القطعة 18,000 فقط. متابعينا الكرام، برمودا الولادي، تلبس من عمر 2 سنوات لحد عمر 17 سنة، قياسات محير وولادي. وفر بيه 3 ألوان فقط، هذا اللون الأول، اللون الثاني. أسعار متابعينا الكرام، فستان البيبي، يلبس من عمر 6 أشهر لحد عمر سنة، توفر بيه 3 ألوان فقط. هذا اللون الأول يجي أبيض بطعم هيك بوردي. الأسعار تنزيلات يم الفانوس، سعر القطعة 7.5. هذا اللون الثاني. متابعينا الكرام، بدلات البناتي، يلبس من عمر 6 أشهر لحد عمر سنة، طبعا موديلات وألوان مختلفة. هذا اللون الأول، ثاني موديل، هذا الموديل الثاني. أسعار تنزيلات يم متابعينا الكرام، كيمونو والشورت الولادي، يلبس من عمر سنة لحد عمر 4 سنوات. أسعار تنزيلات يم الفانوس، سعر القطعة 6.5. طبعا يجي بيه لونين، هذا اللون الأول رصاصي وأبيض. متابعينا الكرام، نعالات الأطفال، يلبس من قياس 30 حتى قياس 36، طبعا بناتي وولادي. هذا الموديل الثاني، هذا البناتي. طبعا متابعينا الكرام، تراك الولادي، يلبس من عمر 3 أشهر لحد عمر سنة، متوفر بيه 4 ألوان. هذا اللون الأول، طبعا يجي شورت. هذا اللون الثاني. متابعينا الكرام، بدلة البناتي، تلبس من عمر سنتين لحد عمر 4 سنوات، توفر بيها نقشة واحدة ولون واحد. أسعار تنزيلات، سعر القطعة 8.5. بدلة البناتي، مجمع الفانوس، بغداد. متابعينا الكرام، كيمونو والشورت البناتي، يلبس من عمر سنتين لحد عمر 4 سنوات 5، توفر بيه 3 ألوان فقط. هذا اللون الأول، اللون الثاني. أسعار تنزيلات. قياسات تجي عندنا قد والله. قياسات تجي عندنا من 56 ل 62، 56 ل 62، دشداشة رجالي، قطعتين، قياسات من 40 لحد 50، من 40 ل 50، قميص طويل، رقم على طول، حزام، جيوب يعني مو جيوب كذابية، زائدا بنطلون مالته كيلوز. 50 قياسات المحيرة الكلبية الولادي، بس قياس محير. هذا موديله كلبية محير، قياسات محيرة. هذا اللون الأول، هذا اللون الثاني. لحاف بدون وجه مخدات يم الفانوس، قياس 2.30 ل 2 متر، 2.30 ل 2 متر، قياس مالته 2.30 ل 2 متر يم الفانوس، والسعر 13,000. وجه ساده وجه مشجر. يجي شورت التيشيرت الخامة القطنيه درجه اولى، شوف خامة قطنيه درجه اولى. هذا الشورت النسائي، هذا الشورت زائدا التيشيرت خامة قطن درجه اولى. قياسات الولادي من 44 لحد 54، عندنا هسه هذا 48 جلبيه الولادي. القياسات المحيره يم الفانوس، سعر 10,000. بعد الوان فانوس درجه اولى، costume كامل، costume كامل. هذا قميصه طويل، قياساته من 40 لحد 50، لحد 50، costume كامل. البرمودات النسائية، بين الشورت وبين البرمودا، الطول مالته بهذا. والقياسات من 30 نفس البنطلون، من 30 لل 38، من 30 38 كابوي. شوف كابوي جعوب من هنا، هذا جعب. الكرام القياسات من 58 60 62، قياسات جلبيه رجالي، جلبيه رجالي من الفانوس. هذا موديلها، سعر 12,000، سعر 12,000.